نشاهد الآن فيلما تسجيليا من إنتاج إدارة الشؤون المعنوية للقوات المسلحة بعنوان حلم جديد. الكرامة الإنسانية، العدالة الاجتماعية، الحق في مسكن آمن وبيئة نظيفة، حلم راود كل مواطن على أرض مصر. ولكن بقى الحلم على مدى عقود عانى فيها المصريون المقيمون داخل مئات المناطق العشوائية على مستوى الجمهورية. وتأبى مصر إلا أن تمضي قدما نحو إيجاد حل جذري لمعضلة العشوائيات. 50% من مساحتك يا مصر عشوائيات، وتتكلموا على العدالة الاجتماعية. ناس مرمية كده ويصوروه في التلفزيون ويقول لك شايف المناطق، شايف مصر فين الحكومة؟ فين الدولة المصرية؟ بالإسكندرية يقطنون المناطق العشوائية. باختصار توصف العشوائيات في مصر هي تعد مفرخا للأمية والجهل والفقر. يعايرونا بفقرنا بس أنا مش هسكت. وتعلن القيادة السياسية أن التنمية الشاملة لا يمكن أن تتحقق دون النهوض بواقع الفئات الأقل دخلاً، وفي القلب منها من يعيشون خلف أحزمة الفقر في المناطق العشوائية. ومن جديد تتجلى جهود الدولة في تطوير المناطق العشوائية والقرى الأكثر احتياجاً في العديد من محافظات الجمهورية. وكان تحقيق نقلة نوعية لسكان المناطق العشوائية بمثابة التحدي الأكبر خلال العامين الماضيين. عشان نقول للناس المصريين خلي بالكم، احنا واخدين بالنا منكم كويس، والدولة مش هتسيب أبدا أهلها. احنا بنتكلم على مجموعة معينة تقريبا قوامها 1,000,000 إنسان. ال1,000,000 إنسان دول احنا كمصريين، دولة وحكومة وشعب كمان، مسؤول ان هي تغير شكل حياتهم. والله لا يليق بنا ان احنا نعيش إلا ما نحل المسائل دي ونخليها تليق بمصر وبالمصريين. وتبدل المشهد. وسجل البناؤون العظام رقما قياسيا في سباق الزمن. ويتحقق الحلم بإعادة توطين سكان عشوائيات الدويقة ضمن مشروع إسكان تحيا مصر بحي المقطم، وذلك فور الانتهاء من إنشاء المرحلتين الأولى والثانية من مشروع منطقة الأسمرات.
أقيمت المرحلة الأولى فوق 65 فدانا من أملاك محافظة القاهرة، وبتمويل من المحافظة وصندوق تطوير العشوائيات. وتضمنت المرحلة إنشاء 6258 وحدة سكنية بتكلفة 850 مليون جنيه، فضلا عن إنشاء مدرسة للتعليم الأساسي و140 محلا تجاريا و3 وحدات صحية و3 حضانات وملعبي كرة على مساحة 15,000 متر مربع وملعبين متعددين على مساحة 2,000 متر مربع. المرحلة الثانية من حي الأسمرات، وأقيمت على مساحة 61 فدانا ملكية مشتركة بين القوات المسلحة ومحافظة القاهرة بنسبة 50% لكل منهما، مع تمويل كامل من صندوق تحيا مصر. وتضمنت تلك المرحلة إنشاء 4722 وحدة سكنية بقيمة تعاقدية بلغت 700 مليون جنيه، كما شملت الإنشاءات مدرسة للتعليم الأساسي، 110 محلا تجاريا، إن العمل يتواصل على قدم وساق لإنشاء المرحلة الثالثة والأخيرة من مشروع حي الأسمرات، والذي يتضمن إنشاء 7440 وحدة سكنية إضافية بتكلفة إجمالية تفوق 1 مليار جنيه، وبتمويل من صندوق تحيا مصر. وفيها تجني مصر ثمار ما تم إنجازه، ويبقى حي الأسمرات نموذجا ساطعا للتصدي لأزمة العشوائيات وخطوة كبرى على طريق المستقبل. وعد أنجزناه، أمل حققناه، وحلم جديد بنيناه على أرض مصر.